اخوان، السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ انا الشيخ احمد الإيدامي. وقفوا السيارة، كنت اتمشى هنا بباب داري، وقفوا السيارة، رمت ثلاث طلقات وشردوا جبناء. هاي والشرطة تار وراهم هسه. انا هاي باب مضيفي، ما خايف، الله وكيلكم ما خاف. لو مو ترمون طلقاتكم، ثقوا واعتقدوا بالله، ما اخاف بس من الله، واظل ورا المتظاهرين. شو تريدون تسوون سووا، ثقوا واعتقدوا بالله، ما اخاف. جبناء، سيارة بداخل مدينة عفش رمت طلقات عليها هسه ثلاثة، وها دراجة تساندها هسه، وانا واقف باب دار باب مضيف، واتصلت بقائد الشرطة، وهاي الشرطة شوفوها، هاي الشرطة لحقوهم اختفوا الجبناء. سيارة صغيرة بها اشخاص متابعتني من رجعت من المعتصمين وصلت بباب داري. خوش جبناء، ما تراجع عن المتظاهرين، ثقوا واعتقدوا بالله، واظل وراهم براحتكم. يلا.